عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني في فيديو جديد مع ديفينيسيون جوج ديفينيسيون غادي نديرهم في هذا الفيديو هذا. غادي نجمع لو بوا والكوفراج اللي كنت قلت لكم سابقا في الفيديو السابق. داكوغ. لو بوا اللي هو الخشب ديفينيسيون. Le bois est un matériau idéal pour la construction. Il est léger et résistant. Il absorbe le choc et peut se déformer ou non اون سيشون. بمعنى لو بوا هو واحد ماده ديال البناء اللي هي خفيفه، كيف ما كنعرفوا الخشب راه خفيف وفي نفس الوقت قوي، يعني عنده واحد المقاومه قوي. داكوغ. وكذلك كيمتص لنا لو تشوك، الصدمات، يتحمل لنا الصدمات وفي نفس الوقت يقدر يتشوه او لا يقدر لا. داكوغ. كاين بعض الانواع ديال لو بوا اللي كيتشوه وكاين البعض اخر لا ما كيتشوهش. داكوغ. هذا بالنسبه للديفينيسيون. بالنسبه للاتيليزاسيون، on utilise le bois dans le gros œuvre dans la construction de maisons traditionnelles. كنستعملوه هذه باينه، كنستعملوه في البيوت القديمه. هذا بالنسبه للديفينيسيون ديال لو بوا، ديفينيسيون اي utilisation. دابا نشوفوا الكوفراج اللي مهم. دابا الكوفراج ديفينيسيون. دابا باش نفهموا شنو هو الكوفراج، هو داك فاش كنحطوا البيطون كيكون يا اما بالخشب اولا بالحديد. كيف ما كنشوفوا بعض المرات فاش كندوزو حدا شي باتيمون كنبان لك تما دوك الحديد اللي كيكون في البوطو كيكون دايرين حديده وحديده، 4 ديال الحدايد على شكل مربع، وكيدوروهم تما بحديدات اخرين ثاني باش كيخرجوا لنا مربعات، عاد كيديروا فيهم البيطون. دونك هذاك الكوفراج خاص بالبوطو مزيان. دونك غادي نحط لكم الصور باش تشوفوهم. داكوغ. غادي نحط لكم الصور باش تفهموا شنو كنقول. التصاور باش كيفهم الانسان، الا ما شفتي شي حاجه راه ما غاديش تفهم، واخا نشرح حتى انايا. دونك كاين اللي فاهم وكاين اللي ما فاهمش. Donc, بالنسبة للديفينيسيون، le coffrage est une structure temporaire en bois ou en acier dans laquelle on coule le béton. بمعنى أنا الكوفراج هو داك الهيكل، كي قلت لكم هيكل كيكون من الخشب وبعض المرات كيكون حتى من كاين اللي كيديروا حتى بالحديد. اشنو كنديروا فيه؟ كنصبوا فيه داك البيطون ديالنا. داكوغ، باش ياخذ على شكل هذاك القالب اللي هو الكوفراج. داكوغ. بالنسبه للديفينيسيون بسيط، دونك هو هيكل اولا قالب، عباره عن هيكل من الخشب اولا الاسي، بعض المرات كنلقاوه في الاسي، كنديروه باش نصبوا فيه البيطون. هذا مزيان. بالنسبه للشروط باش يكون عندنا واحد البيطون زوين، اللي واحد البيطون صحيح، اول حاجه خاص يكون عندنا ان بون ايطونشيت. بمعنى ان بون ايطونشيت خاص يكون عندنا واحد العزل مائي جيد. داكوغ. يعزل لنا عزل مائي جيد. داكوغ. ان بون ريزيستانس دي زيليمون دو كوفراج، يعني خاص طبيعه الحال خاص يكونوا العناصر ديالو مقاومه جيده جدا. دونك ان بون ريجيديتي دي بيس مولون، بطبيعه الحال دي بيس مولون الاجزاء ديالو خاص يكونوا صلب قاصحين صلبين. داكوغ. بريفوار ان ريتيليزاسيون. بريفوار ان ريتيليزاسيون بمعنى انه خاص يكون عنده واحد اعاده الاستخدام ديالو، يعني نديرو به اعاده الاستخدام، يعني عندنا واحد ديك لا بوسيبيليتي باش نديرو به اعاده الاستخدام. داكوغ. شوازير لي بون ماتيريو، غادي باينه اختيار احسن ما كيف المواد باش نديرو ان بون كوفراج. داكوغ. غادي واضحه بالنسبه للكونديسيون مزيان. بالنسبه لي كوفراج سبيسيو، هادي كوفراج سبيسيو خاصين بالبيطون كيف ما قلنا. دونك لا فالور دي كوفراج représente en moyenne le tiers du prix de revient du BA. Pour s'efforcer de réaliser des ensembles économiques mais qui doivent toutefois satisfaire d'autres impératifs tels que résistance, stabilité, étanchéité et parillement. دونك القيمه ديال الكوفراج كتمثل فاش؟ كتمثل في واحد ثلث ديال السعر هاد البيعه. داكوغ. il faut s'efforcer de réaliser des ensembles économiques mais qui doivent، هنا قالك خاصنا نسعوا جاهدين لتحقيق مجموعات
اقتصاديه. ولكن شنو هما الشروط؟ خاص توفي لينا بواحد الشروط اولا بالمتطلبات اللي هي ريزيستانس، واحد المقاومه، ستابيليتي اللي هي الصلابه، او كي كنقولوا ستابيليتي الاستقرار، ايطونشيت اللي هو قلنا عليه الانعزال المائي، باغيمون اللي هي المواجهه. هادو بالنسبه للكوفراج سبيسيو. يكفي انكم تعرفوا غير هاد المتطلبات المهمين، يعني باش يكون عندنا واحد الكوفراج سبيسيو خاص بالبيطون. داكوغ، هذا بالنسبه للكوفراج سبيسيو. بالنسبه لي زيليمون العناصر اللي كيتكون الكوفراج، لي زيليمون دو مولاج، بلانش كونتر بلاكي، لي بانو بريفابريكي. لي زيليمون الاولين اللي هما داك ديال لي زيليمون دو مولاج، العناصر فاش كنصبوا هاد داك البيطون. اول حاجه عندنا هنا بلانش، عندنا الالواح، عندنا الكونتر بلاكي، لي بانو بريفابريكي، الالواح الجاهزه. داكوغ. بالنسبه للثاني نوع اولا الثاني عناصر اللي هي لي زيليمون دي تيمون. لي زيليمون دي تيمون هما باش كنشدو داك المول اللي كنديرو فيه الحديد. داكوغ. كاين هنا عندنا شوفغون عفوا ميتاليك، كاين شوفغون اي ميتاليك، بمعنى انا كاينين العوارض اللي بالخشب وكاين الميتاليك المعدن. داكوغ. لي زيليمون دو ريديسمون ريديسور اوريزونتو او فيرتيكو. بالنسبه لهنايا الريديسور بمعنى واحد التقويه، يكون عنده تقويه بالنسبه الافقيه وعموديه. داك الكوفراج فاش كيكون واحد هنا مثلا الحديد اولا الخشب مثلا، يكون عندنا هنايا خشب وهنا خشب وخشب 4 ديال الخشب ولا 2 ديال الخشب مثلا، الا درنا في سيغ لو سول 2 ديال الخشب، راه ضروري خاص يكون افقيا وعموديا، خاص يكون عنده واحد غيديسور. داكوغ. يكون قوي. داكوغ. هذا متعلق بالتصلب. غيديسمون عنده علاقه بالتصلب. داكوغ. كونتروفونتمون دونك بالنسبه لهذا بلونش شوفغون، حتى هو شوفغون داخل فيه. داكوغ. بالنسبه للالواح وشوفغون. لي زاكسيسوار اللي هما لي هادو باينين، بوين، سيغ، جوانت، كال، اكسيتيرا. بالنسبه لي زيليمون ديال الكوفراج. الان غادي ندوزو التيب دو كوفراج. شنو هما الانواع ديال الكوفراج؟ عندنا الكوفراج تراديسيونيل اللي كيف ما كتعرفوا الكوفراج تراديسيونيل اي انه راه قديم بالخشب، كان قديما بالخشب. دابا زادوا الحديد يعني حالي. داكوغ. بوتي بانو موديلابل بمعنى انه دوك الالواح اللي هما فيهم معيار صغار. داكوغ. حتى هما بالخشب اولا بالمعدن. داكوغ. هنا بانو او بونش بوا او ميتال دو غران هوتور، بمعنى انه هنا الواح كي قلنا الواح كذلك بالخشب حتى هما بالميتال. مزيان. بانو دو كونتر بلاكي كذلك حتى هنا الواح. هنا كوفراج دي بانو، كوفراج دي عفوا هنا راه دي بوطو. دونك هنا عندي خطأ في الكتابة، اعتذر. دونك هنا بوطو. مزيان. دونك كوفراج دي بوطو هذا خاص بالبوطو كي قلت لكم، كيكون حتى هو بالمعدن. داكوغ. هذا بالنسبه للتيب دو كوفراج. في اخر الفيديو غادي نوري لكم تصاور باش تفهموا شنو علاش كنهضروا. داكوغ. هنا الكوفراج ميتاليك، داك الكوفراج اللي بالمعدن. شنو هما الايجابيات ديالو؟ اول حاجه ايكونومي دو مان دوفر. ايكونومي دو مان دوفر يعني كيوفر لينا العمل. اسمحوا لي راني مغيضه شويه. ابسونس دي شوت بمعنى عنده ما كيخليهش لينا يسقط لينا داك البيطون اللي درنا، ما كيخليهش يسقط، يعني غياب سقوط البيطون. ابسونس دي شوت. غيمبلوا انيميتي كيمكننا انه نقدروا نديروا به اعاده الاستخدام كيف قلت لكم. possibilité de réglage très précise، يعني امكانيه نقدروا عندنا امكانيه يحق لنا اننا نديروا ليه امكانيه تعديل
بدقه جيده، يعني نقدروا هذاك الكوفراج اللي درنا نعاودو نصايبوه، نقدروا عندنا امكانيه باش اننا نعدلوه عاوتاني. داكوغ، هذا بالنسبه للكوفراج. بالنسبه لي زافونتاج ديال كوفراج ميتاليك. بالنسبه لي زانكونفينيون، اول حاجه لو بري داشات تري ايليفي، غالي. داكوغ، لو بوا ايليفي دي بانو سو كي نيسيسيت دي زونغان، داكوغ. هنا الوزن ديالو حتى هو مرتفع ديال الالواح. داكوغ، اوتون فخوا لو ميتال ريسك دو نو با بروتيجي سيفيزامون لو بيطون، بمعنى ان في الوقت باش كيبرد الحال المعدن ما كيبقاش كيحمي لينا البيطون بالكميه عفوا بالكميه اللي هي كافيه. داكوغ، هادو بالنسبه لي زانكونفينيون. داكوغ، غادي نوريكم التصاور هنايا ديال الكوفراج، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجي ان شاء الله.